وبعد ما خلصنا شغل. Skakaj, Oskar! Skakaj! يابا السلام عليكم، هالحلقة هواي تجنن. وبيها هواي احداث. اول حدث ضاع روك، والثاني رموا البيت، والثالث جبنا المطبخ، والثالث فلش السباليت. والله العظيم هاي الحلقة بيها هواي احداث. خلينا نبديها هيك من بداية حلوة، ولو احنا صار لنا هواي ما مصورين هيك مقدمة، لان كان ما عندنا مكان، وثاني شيء مشغولين ببناء البيت، ورابع شيء زربنا السباليت والبيت مالنا زرب داير ما داير. يلا خلينا نبديكم مقدمة حلوة واستراتيجية ومضبوطة. السلام عليكم، شلونكم، شو اخباركم؟ رجعنا لكم بفيديو جديد وبحلقه جديده. هاي الحلقة راح تشوفون هواي هواي احداث، واول حدث من عندهن روك ضاع وظلينا 3 ايام ندور عليه. هاي 3 ايام ما لا ماكل ولا شارب ولا حتى نايم. ما نايمين. ما نايم، والله ما نايم هاي 3 ايام. المهم بعدين انا ليش اسولف لكم؟ انا متعود بالمقدمه ما اسولف لكم، راح يبلش هذا الفيديو تشوفون كل شيء. ولو انا حذفت بعض الفيديوهات، لان قلت لكم ما قدرت احط الفيديوهات مال الرمي اللي صار على بيتي والهجوم العشائري. راح تشوفون كل شيء بالفيديو. شباب، البيت تزرب. 1000 دولار طبينا شباب. حطوا like لهذا الفيديو وخلونا نبدا بالفيديو. ها، قبل ما تبلشون بالعمل انصحكم تجربون طاقه، شو اسمه؟ Aspiration. لا لا، لا تسوي اعلان، لا تسوي اعلان، بدون اعلان. اسبيرش انا ما اشربه. يلا. والله ما اشربه انا اسبيرش. المهم هذا شراب كلش حلو واحسه بطاقه. بالنعناع. بلش الفيديو. عصرية كلش حلوة وطقيتهن سبحة مرتبة بحيث بردت اجسامهن. روك، زوية وسكار همينة. شو الحيوان بعد ما تسبح ويبرد جسمه يجوع، يجوع يريد ياكل، لان اذا جسمه حار ما له خلق ياكل شيء. شوف هسه انا البارحه كلهن بس عافن اكلهن، هسه بعد ما طقيتهن غسله مرتبه وبردن اجسامهن شهيتهن انفتحت فقامون ياكلن. ها سكار؟ الله، فد جو بارد وتحسه جو شتوي كلش حلو. يمكن تسمعون صوت الهواء. شوف منو نورني، شوف منو اجى. تعال يا تعال، ادخل، تعال، لا تخاف، تعال تعال. حتى لهنا تبعني. يلا تعال ادخل، تعال. ما اقدر انا اطلع برا، بس اطلع هذا اطلع انا وياي. تعال، لا تخاف، تعال، ما يعضنك. يلا تعال، تعال. شلونك؟ شلونك؟ زين؟ شو اخبارك؟ ويا من جيت؟ اخوي. انت واخوك؟ حياك الله. لوسي عيب عيب لوسي، ما تخاف انت من عند المو؟ سبع، انت بطل. صار لي والله صار لي وايد ما شايفه. ها؟ سكار ذاك، سكار هناك. شو اسمه؟ شو اسمه هو؟ شو اسمه؟ كاك. ها؟ كاك. سكاق، ما يقول سكار، سكاق. هذاك سكاق، شوفوا ذاك صاحبك. هذا الدوجه يخوف، الدوجه اذا رفع ذاناته يخوف، لان شنو يصير عنده؟ الاستيعاب صفر، بس يصفن على البشر يركز بيه. هلا حبيبي، جاي يطيرون. اليوم كلش حلوه والله، قلت لكم شلون تحسونه جو شتوي. شو تقول انت ابو علي؟ اي والله. اي والله. هسه راح تحلى الوضعيه. شوف شنو جبت لي. لوسي، good boy لوسي، go لوسي، sit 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 sit، تعال تعال تعال. لوسي حتى ناسي اوامري، ناسي الكلام اللي كنت اقوله الها. يلا لوسي، تعال هنا لوسي، عيب لوسي، لوسي تعال. سلام لوسي، سلام سلام لوسي، سلام لوسي. ويا من احكي انا؟ سلام، good boy، good boy. تعال هنا لوسي، sit sit، good boy، good boy، good boy. سلام، good boy لوسي، go لوسي، لوسي. شوف هسه هي تريد الطوبة، تريد الطوبة من عندي. زوي زوي زوي، تعي زوي زوي. شوف زوي زوي تركيزها على الطوبة. زوي زوي، يلا زوي، good boy زوي. Good boy زوي. ما تخليها، ما تخليها لوسي، تريد تعاركها، ما تخليها. شلون بالله ذن اثنيناتهن؟ زوي، زوي، تعال، تعال زوي، تعال، تعال زوي. يتعاركن اثنيناتهن يريد الطوبه. هسه هاي تريد تجيبها، بس هاي ما تخليها لوسي. من تريد تروح للوسي زوي تمنعها. هسه لوسي راح تروح، شوف زوي شلون تمنعها هم يعني. لوسي، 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 good boy لوسي، good boy. شوف زوي تمنعها، واحدة تمنع الثانية. هاي الطوبة الظاهر راح تسوي مشاكل بيناتهم. زوي، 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 لوسي، لوسي. انا لازم اسوي تمرين لنفسي، راح اشمرها بكل ما عندي قوة. زوية بس، بس عيب، لازم اشمرها كل ما عندي قوة واقضها. تركيزي ولياقتي لازم اشغلهم اثنيناتهم. نحط الكاميرا على السنة. اخ طقت والله، اسمها ما قضيتها، قضيتها لوسي، ما خلتها تطيح بالقاع. Good boy لوسي. والله انا قضيتها، بس هني صارت الطقه اقوى من اللقفه. اجت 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 اجت. قوية، جاي تنزل قوية. Good boy لوسي، good boy. شلون راح اعلق هاي؟ بس زوي عيب، عيب بس. Good، عوفي يا لوسي، عوفي يا لوسي، عوفيها، عوفي يا لوسي، عيب، عيب، يلا بس. تريد تقتلها، تريد تسيطر عليها، تقطع من ورا وتسيطر عليها. يلا لوسي، 1 2 3. شباب، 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 علت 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 علت. واو! هالمرة سيطرت عليها. للعلم والله كلش عالية عود. ها لوسي، منو الافضل هسه؟ ها لوسي، يلا هش بالله، هش لوسي، good boy لوسي. ايش؟ صلبوخ من الظهر ماكو. اي والله هذاك اجي. لك شنو هاي جايب؟ تعال تعال والله. لك شنو هاي؟ يشوفون، خلي المتابعين يشوفون. ها لوسي، زوي، خلي اطب، خلي اطب، خلي اطب. لك شنو هاي ناقل السوق كله؟ قبل كل شيء شوفوا. Charger جديدة حلوة. هذا مال حمام، مال سباحه، مال سباحه. هذا هنا راح يصير على هاي. هو مطفي الاضاءات، مضيع كشخه البيت من مطفي الاضاءات، يضيع كشخه البيت. لحظه، لحظه، لحظه. هسه. شنو هاي عمي؟ هسه تمام. تعال خل لوزي طلع برا، خل اشرح لهم، خل اشرح لهم عن الاشياء اللي جبتها. من تصير حارة الظهريه. هسه لوسي، هسه شوي نفتح الباب، خلينا نشرح للمتابعين. شوي ونجي. خليه ارتاح شوي، خليه ارتاح. تعال تعال، وين نبدي؟ وين نبدي؟ انت وين كنت مختفي من الظهر؟ من الظهر لحد هسه. طلعت من الظهر، ما ادري بيش ساعه، قلت له راح اجيب خفايف للبيت، يعني اخر لمسات البيت. يعني البيت شنو يحتاج؟ خلي اقول لكم شنو يحتاج. لحظه، خلي اقول لكم شنو يحتاج. هاي عندنا مال مرحب، مرحب. ما مرحب. نحكي باللغة الثقافيه. الاشياء نحكي لغة ثقافيه. مرحب. هاي مال مرحب. عندنا هذا شنو؟ هاي مالت المرحاب، المرحاب. للمرحب، هاي هم المرحب. وعندي غرفة التصوير همينه، غيرت ال design مالها، شوف شلون صارت. wow، ما شاء الله، ما شاء الله، شنو هاي؟ فد شي. بعد اغير فيها اشياء واشياء بعد. لازم ما شاء عندي الله. اشياء ببالي لازم اسويها. عندي هنا. شباب، فد شي ما شاء الله. راح تجي هنا لوحة تشتغل، يعني رسمه خاصة بي، خاصة بمحتواي. شلون هسه مثلا؟ ثواني. ها؟ ثواني. بعدين. يلا، okay، يلا هاي. سد الباب، سد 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 تعال. شباب، راح نمنعكم من هذا المنظر. تشوفون، هسه انتم شنو؟ خلي افتر هنا واشرح لهم. يلا. اخير فيديو نشرته اللي بعد ما انقطعت عليكم شهرين نزلت لكم فيديو، اغلب التعليقات اشوفها: صلبوخ، التصميم مال بيتك روعه، بس المطبخ وين راح يصير؟ خلي اشرح لكم انا عليه. شوفوا، عندكم هاي غرفة النوم قلت لكم، وهاي غرفة التصوير، غرفة العمل. هذا الحمام، هذا الحمام، يعني هذا كلهن راح يجتمعن وين؟ يجن هنا للاستقبال. هنا راح يكون طاولات وبلازما كلش حلوه، والمقابلة راح يكون مطبخ جاهز. المطبخ ايش راح يصير؟ والبلازما والقعده هنا راح يصير، بحيث شنو هي؟ هاي يصير القعدة وهذا للمطبخ. يعني المطبخ مو مال قلي وطبخ وهيك شيء، لا، جاهز، مطبخ جاهز. يعني المطبخ الحراري ما اسويه هنا، اسويه خارج البيت، يعني مال قلي، مال مرق، مال تمن، لان انتم تعرفون الدهون تخرب البيت. والله تخرب البيت. نرجع هاي الغراض ونرتب وننتظر ان شاء الله ال counter. باكر راح اصمم counter، هو هذا المطبخ اللي قلت لكم عليه ال counter. انا ما احكي لكم هواي، حتى شنو هي، ما ارسم لكم خارطة البيت قبل لا ابنيها. انتم شفتوا اول ما بنيتها، اول ما بنيت البيت ايش طلع عندكم؟ ما حلو، بيت صغير وصلبوخ، شنو هذا البيت، انت خاسر خاسر. بس من كمل فاجئتكم، يعني ما كان ببالكم هيك تصاميم راح اصممها، لا. اما هسه هم راح افاجئكم بهاي الخفايا، انتظروني. ولو الدنيا ظلمت، بس حبيت اشوفكم انه راح نشتغل هاي الوصله. يعني اليوم راح نصبها هسه بهاي الساعه، وان شاء الله باكر او عقب باكر راح ابنيها واحط الباب، حتى بعد هذنيه ما يطلعن. حتى النوب افتح الكل، لان هسه هذا مربوط وسكار ذاك مربوط وروك هناك مربوط، اريد افتحهن ويظلن يلعبن بيها احسن. رجعنا نسوي من جديد. بعد ما طاح رجعنا نسوي من جديد. وهالمرة والنوب اذا طاح مرة ثانيه؟ لا، النوبة يصير خساير. راح نبلش بالصبه. شربهم، شربهم ماي، تعبوا والله تعبوا، شربهم ماي. ها امير، تعبت؟ تعبت؟ انتم هم تتعبون؟ لا. طبعا الدنيا كلش ظلمت وبعد ما يشوفون، واحنا لازم نشتغلها اليوم، فلهذا السبب راح احط لهم بوجكتر هناك حتى يشوفون، بوجكتر اللي هي اضاءة قوية. طبعا لوسي تفتر وراي، لوسي الوحيدة ما مربوطة، هي وزوية، اما جاك، روك، سكار مربوطات. المهم يشوفون، صارت ظلمة كلش، بس انا مشغل فلاش. يلا شغل شغل، يا الله. طبعا ظلمة، ما قدروا يشتغلوا، ما شلون فرحوا. ظلمة، ما نقدر نسوي شيء. وانا عندي العلم عندي هذا 10، بس ما اقدر اركبهم هسه لان بعدني ما مركب العواميد. شوي شوي وراح اركبهم. ها لوسي، صار ضوء هسه. وين زوي؟ لوسي، وين زوي؟ go زوي، زوي وين؟ هاي go زوي، يعني شنو؟ زوي اذا سوى غلط تروح تقتل زوي. منقله هيك. هسه زوي شنو هي؟ انا مو فاتحها كل شوي وطلعت برا، اقول روح قتلي زوي، مو تقتلها وانما تعذبها، يعني شلون تطفر فوقها، تسيطر عليها. شوف هسه ذي زوي، شوف وين نايمه. تعاي زوي، تعاي تعاي زوي، عيب لوس، تعاي هنا، تعاي زوي، تعاي هنا زوي، عيب، يلا تعاي تعاي زوي، يلا تعاي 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 لوسي، عيب، go لوسي، كتلي زوي، كتلي زوي لوسي. شوف شوف شوف، راح تروح وتسيطر عليها، تطفر فوقها. شوفوا هسه سيطرت عليها. عيب لوسي، عيب، يلا عوفيها بس، عوفيها. شوفوا هاي مو تسوي هنا غلط زوية، تعوفها وتطلع. فلوسي شلون تجي تنبهني؟ انا اشوفهم بالكاميرات، اشوف زوية تطلع، فعلمت لوسي، خليتها تسيطر على زوية، قلت لها خاف تطلع، خاف تسوي شيء غلط، انت الها. بس لوسي حبابة، ما تقتلها. ها لوسي، تقولين؟ يلا عوفيها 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 زوية، ما تسوين غلط. شوفوا شلون مسيطرة عليها. لا لا، انا ايش قلت لك؟ انا مو قلت لك لما انا اقول لك عيب عيب؟ يلا خوات، بس بس، تعالوا خلينا نشتغل هسه الصبة. بعد ما خلصنا شغل نقول الحمد لله والشكر، فخلنا نتعشى. اعذرونا على الاوضاع، شوية مكركبه الاوضاع شوية مو زينة والاغراض مطشره، بس شو نسوي هسه احنا؟ تعال عباس، تعال طلع هذا، تعال طلعهن. والله عندنا، احنا عندنا ماعين واغراض وشفتوها من ست من جبتهن كلهن، بس بعدني ما فارشن. الاغراض كلهن مكركبات. شوفوا، شوف شوف، يا شرد اشوفكم، كرتون هنا وكرتون بذيك الغرفه. طولنا شوية مجال، يوم يومين ان شاء الله اسوي counter واجيب الثلاجة وراح كل شيء يصير طبيعي. طلع الصينية الثانيه، طلعها. يلا يلا، عاشت ايديكم، عاشت ايديكم. قعدوا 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 قعدوا، يلا قعدوا قعدوا. تعبتوا والله، تعبتوا والله العظيم تعبتوا. هاي الغرفة مظلمة لين انت ما جيتها مظلمه، يعني لحد الان ما مصور بيها. صباح الخير. والله العظيم قعدت على هاي الدوخة، وشوفوا الدوخة اللي جايتني اليوم للمزرعة، بحيث شوفوا شوفوا شوف شوف شوف، يعني جاك بس يريد يفتح روحه، وروك كذلك، وسكار همينه. على شنو؟ على هاد داخل المزرعة، مين داخل ما ادري. وشوف هذا النيش، هذا النيش مين يجن؟ من الفتحه. اقول لك شو هذا الواحد ايش كبره؟ مين يجن هذا؟ من الفتحه. شباب، هاي قلت لكم عليها البارحة. شوف شوف شوف، هذا ماخذ راحته. ارد اشوفه انا، ارد اقول له انت من وين دخلت؟ انت من سمح لك تدخل؟ ما ادري. لحظة، تعال تعال، انت هسه نفتح لك سكار. قل له هسه نفتح لك سكار واخليه يلعب بيك هيك، اخليه يتمزمز بيك. منو يلومني؟ منو قال لك تدخل انت؟ منو قال لك؟ شباب، هذا يتطاولن علي. شوف هذا هم ذكر ايش كبره، هذا وذاك ذاك الواقف اللي ذاك، شوفوا ذاك، شوفوا. ذاك عود القائد مالي. صدق ذاك القائد مالهن. بس هذا شنو هذا؟ اليف يعني. زين زين، لا لوسي عيب، لوسي عيب، لوسي عيب، لوسي عيب. هذا شنو يريد؟ يريد فتحه من سكار. ها سكار، سكار هسه يقول افتحني. سكار هسه شو يقول؟ يقول افتحني، اريد اشوف هذا من وين داخل المزرعه. روك روك بس يريد يفتح نفسه. روك، شوف روك، شوف روك، شوف روك، روك شنو يسوي روك؟ لو جاك واقف وقفه. سكار سكار هسه يجربيه سكار. ها سكار الابيض، شوفوا الابيض. يلا تعالوا، هاي صار لهن يومين ما ماكلات. خلي اروح اجيب لهن هسه اكل وارجع. لك وين دنيت؟ وين دنيت يم الابيض؟ لا يعلقن هنا والابيض شباب. اوف، هذا الابيض بسرعة يعلق وياه. شوف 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 شلون يباع، شوف شلون يباوعن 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 على دنيش اللي يفترن داير ما داير. والله روك همين، روك يقول لي بس افتحني. شوف وين راح، راح يم جاك. سكار سكار يريد يطلع لهن، سكار يريد يطلع لهن. سكار اني قوة كاظه هسه هو. شوف شوف ذنيك، شوف ذنيك. سكار كاظه، سكار كظه، سكار كظه، سكار يريد يكظه، بس سكار صاير ما يعرف يعارك. اي ما تعبني سكار، صاير فد بارد. شوف شوف روك روك انه ابوه جاي يم روك هسه. روك يقول بس افتحني، روك روك يقول بس افتحني. شوف روك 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 روك، يعني روك يقول بس افتحني. لحظة لحظة لحظة، هذا شوفك، هذا بس صوت لو فعل. هذا شوف من اقول لكم هذا ابو سبع وما يقبل واحد يطب للمزرعة. هذا صدق ابو سبع، يعني هسه سكار بس يركض وراه. سكار صاير ايش كبره وش قده. اما روك روك هسه راح يتولى دمق. والله متت عليه ضحك لان ما ظل واحد ما قتله. انه هو يعارك، هو صاير قوي يعارك. رجعت روك المكان ربطته، وجاك جاك يعني هسه كلها بصفحة وجاك انا بصفحة. جاك ما فتحته لان جاك انتم تعرفون عضته، جاك عضته كلش كلش قوية بحيث يكسر العظام، فما تشوفون انا ما فتحته، عفته مربوط. سكار عادي، روك عادي، سكار ياخذه بضخامته. سكار يجيبه كحف ويوديه كحف. طنيا طنيا، خلي اروح اربطه. طنيا الطنيا، هذا خاف ما لن يرجع يدخل بعد. لا بعد ما لني. تاب هسه، هسه هو كظانه كظانه، قال ايش دخلني من هنا يا شباب، خلي اشوفكم الصبه هسه وين وصلنا. بس سكار تعبان تعبان، يعني تعبان لدرجة ما يقدر يشيل نفسه. مجرد ما ركض وراه شوية تعب، احسه قام يفحط. هلك هلك. ولوسي، لوسي ما انطته مجال، هم تدافع وياه، تدافع ويا سكار وتدافع على روك. عمي والله صايرات زينات، واحد يحب الثاني، واحد يدافع على الثاني. زوية، منو قال لك تطلعين؟ منو قال لك تطلعين؟ شوف وين كانت برا، كانت وياهن. طبعا ما قدرت اصور لكم البارحة من شلت البلوك وخرته عن الصبه، شلته ورشيتها ماي. شوفون الصبه شلون صارت قويه، شوفوا. يعني هسه انا قمت امشي عليها بعد عادي. هسه النوب ان شاء الله باكر راح نبلش بيها بنيان، بعد لا يدخلون علينا هذين ولا احنا نروح عليهن. نروح عليهن بشرط، الا باذن من عندي، الا نفتح لهن الباب، لان هسه ذن جاي يطلعن بدون علمي. اشوفهم بالكاميرا بالليل يسمع النباح. لو هاي طلعن. تعي هنا زوية، لوسي، يلا تعالن. زوية، تعي هنا، يلا تعي. تفتر تفتر زوية تفتر، تحب تلعب. والله هسه شنو هي شباب، يراد لهن سبحة عدلة، لان تعبن من النباح. بس اللي برا الشرك نرفزن سكار ونرفزن الدوجو، وروك يطق بسنسلته وقلب السطل ماله مال الماي. يشوفون هذا السطل شلون قلبه، بحيث يقول لي بس افتحني افتحني يا معود، لا تربطني، انا مو مال ربط. وهاي بعد ما صار لنا ساعتين ندور، بالله العظيم ساعتين صار لنا ندور بالستوته. قلت خليني نفتر على كل المنطقة، واني افتر على المنطقة، لوسي تنباح، زوية تنباح، وجاكي ينباح. قلت بلكي يسمع صوتنا، يشم ريحتهن، بس ماكو فايدة، ماكو جدوى. لهنا وصلنا نهاية الفيديو، لان ما احب اطول عليكم اكثر، يعني اخلي الفيديو 20 دقيقة وانزله لكم افضل ما انزله لكم 40 دقيقة واقطع عليكم اسبوع كامل. فان شاء الله انتظروني يومين، راح انزل لكم هذا الفيديو بعنوان ضيعنا روك، روك انسوه خلاص. فان شاء الله صبرونا يومين وراح انزل لكم فيديو نوضح لكم بيه كل شيء. وهسه اللي اريده من عندكم تحطون like لهذا الفيديو، واللي ما مشترك يشترك بالقناه، واللي يوجه القناه لاصدقائه او ولد عمه او ولد خاله ويجيب مشتركين ويشوفني دليل على هذا الشيء، راح تكون له هديه من يمي، وعد من عندي هذا الشيء. تمام؟ راح اسوي فقره على هذا الشيء، يعني اللي يجيب 10 مشتركين او 15 مشترك من طرفه له هديه من عندي، والله العظيم. خلونا ندخل 3 ملايين باسرع وقت. ماشي؟ نحبكم، bye، انتظرونا.